السلام عليكم. حابب اشكركم على حلقه الكرومب او الصور كراود. عملت مشاهدات بحوالي 17,000 في خلال يومين، فانا بحب اشكر الناس المتابعين بتوعي جدا. النهارده هنتكلم بما ان الناس بقى عندها وعي بالحاجات الصحيه اللي احنا بنقولها، فهنتكلم النهارده على القرع العسلي. بمناسبه ان احنا خلاص في موسم الشتاء، وان هو فاكهه شتويه او خضار شتوي يعني مشهور قوي، فتحبوا النهارده نتكلم عنه ونقول فوائد القرع العسلي او اليقطين. طبعا انا ما اعرفش انتوا بتسموه عندكم في بلدكم، يا ريت كل واحد يكتب لنا اسم الفاكهه دي او الخضار ده في بلده بيتقال ازاي. القرع العسلي حلاوته ان هو فاكهه معتدله او خضار نقدر ناكله بشكل حلو وباعتدال، هيفيدنا كتير. ربع كيلو او 245 جرام بالظبط من القرع بيعملوا 50 سعر حراري، فمعناه ان هو هيشبعك من غير ما يزودك في الوزن. غني جدا بالالياف، هيحسسك بالشبع، غير كمان ان هو غني جدا باملاح ومعادن الجسم بيحتاجها. يعني عايز اقول لكم مثلا ان في فيتامين اي، ده مفيد لصحه العين والبشره والشعر. في فيتامين سي عشان صحه المناعه والجسم عموما. في بوتاسيوم عشان صحه القلب وضغط الدم. فانت حرفيا عندك يعني كنز. كمان مفيد لمرضى السكر، لان هو على المؤشر الجلاسيمي معتدل وفيه الياف كتير، فبيعتبر كمان سكره منه فيه، فممكن ما يحتاجش اضافه سكر، لان انت ممكن تعمل حلويات بدون اضافه سكر ليه، حتى مش محتاج ان انت تحط له سيستيفيا او اي حاجه. كمان ممكن كمان تعمل منه اكلات عاديه، مش شرط اكلات حلو، ممكن تعمله في الخضار السوتيه بتاعك، هيفيدك كتير. كمان غناه بالالياف ده بيحسس بشبع على المدى الطويل، ده غير ان هو الهضم بتاعه بيبقى بطيء، فكمان مش هيعلي لك السكر بشكل مفاجئ. بس نصيحه بس لمرضى السكر، يعني لو انتوا هتتناولوا القرع العسلي بيبقى باعتدال شويه، عشان ما يديش اضرار. كمان القرع العسلي ممكن تدخلوه في شوربه، تدخلوه في سوتيه زي ما قلنا، تعملوا منه اطباق حلو، ممكن تعملوا منه بانكيكس جميل وحلو مغذي جدا. وللاطفال ممكن ناكله الاطفال من سن 3 شهور. بيتعمل بيوريه كده، بيبقى جميل جدا، وكمان هيبقى مفيد، وكمان رخيص جدا بسبب البدايل اللي احنا بنشوفها في السوق دلوقتي. فنصيحة نخش على القرع العسلي بقى، بما اننا خلصنا الساور كراود، نخش على القرع العسلي، واشوفكم على خير، وشكرا جزيلا لكل اللي تابعنا. معرفش بقى المرة الجاية هتلاقوني لابس انهي يونيفورم وبكلمكم من انهي مكان، فتابعونا. واللي عايز يسأل عن اي حاجة، احنا بنعمل لايف على فترات كده، فممكن تخشوا تتابعونا على اللايفات في التيك توك. وبرضو اي حد هيبعت اي استفسار سواء على اليوتيوب او على التيك توك، انا موجود وبرد على كل الاستفسارات وكل الاسئله. اشوفكم دايما على خير، ومع السلامه.